عقد المكتب المديري لنادي الكوكب المراكشي جمعه العام العادي السنوي يوم أمسنا الاثنين بأحد فنادق المدينة، وافتتح الجمع العام بآيات بينات من الذكر الحكيم، ثم التحقق من النصاب القانوني، حيث حضرت الفروع 18 كاملة، ليتم بعد ذلك قراءة التقريرين الأدبي والمالي والمصادقة عليهما بالإجماع بدون مناقشة، ثم تقديم مشروع برنامج السنة المقبلة، واختتام الجمع العام بتلاوة البرقية المرفوعة للستة العالية بالله. داكشي اللي كنا كنتمناو نديرو في 4 سنوات درناه في سنتين، يعني بالنسبة للمكاتب الفروع أو وسائل النقل أو المداخل، باش حسنا المداخل، لأنه فريق الكوكب المراكشي عاش واحد العصر اللي هو عصر ذهبي. خصنا نعاودو نشوفوا ذاك الكوكب المراكشي اللي كنعاودو، يعني هذه المسؤولية نكونوا قدها. كان اشتغال بالنسبة لبزاف الحوايج، لانه كنعرفوا كانوا بزاف ديال المسائل القضائية ما كانش محلول المشاكل ديالها، وقفنا تحليل المشاكل ديالها مع الاخوان مشكورين تا هما المكتب المديري اللي سهروا تا هما معايا في هذا الشيء. وكاين مداخل اللي حسنا الوضعيات ديالهم، محلات اللي زدنا جداد، يعني كانوا مداخل اللي اشتغلنا عليها باش نحاولوا نزيدوا كيف وعد في التقرير، كيف وعد في التقرير الاولاني او البرنامج الاولاني اللي كنت درت، هو تحسين المداخل للنادي. كان مشكل ديال الفوت بالنسبة للحساب البنكي، ما كانش عندهم الحساب البنكي باش يسيروا، ويعني اشتغلوا بالحساب البنكي ديال المكتب المديري. خداو منه 170 مليون عاودوا رجعوها. لا، هما جابوا 170 مليون ودفعوا فيها واشتغلوا بها، خلصوا بها مصاريف، كانوا مسائل قانونية، لانه كنعرفوا المكتب المديري هو يعني الام هو الاول، يعني فاش كياخذوا شي حاجة كياخذها المكتب المديري، ولكن تيشتغلوا بها هما الفرع ديالهم. يعني كانت مسالة اللي هي واضحة، وكي كنعرفوا راه انتم كي تشوفوا التقرير المالي يمكن بتفاصيل مدققه. انا كنت ما شفت انا حاجة واحدة، ما شفتيش كل فرع شحال خدا. لا، ما يمكنش لينا نديروا كل فرع شحال خدا، كانت فرع اجمالي غادي تكون شوية الوقت طويل وغادي ننتقلوا على الناس، ولكن كان المجموع الاجمالي اللي خداو الفروع كلها. تيقولوا بان كاين شي فروع تياخذوا فلوس ما عطاو والو، ما تيتسمعوش كاع على المستوى الوطني. واش ما نهضروش كاع على اللي فات، واش في هذا الشيء اللي جاي غيكون حتى شي واحد ما ياخذ شي ريال الا ما كانت عنده بعدا نتيجة من قبل؟ انا داكشي اللي وعدت فيه النهار الاول راه عندك اليوم لا في المجلة ولا في داز، كلهم حققوا النتائج، جميع الفروع ب 18 ومشاركة ومن خارطة ب 18 داو ميداليات تقريبا وكانوا مشاركة. الرياضات الوتيريه يوسف اش داو مثلا؟ لا، والرياضات الوتيريه كي كنعرفوا اشتغلات، ولكن كان التغيير ديال الرئيسة ديالتها نظرا بالنا لانه كان يعني العمل ديالها شوية محدود، وكان تغيير المكتب ولا الرئاسة ولا الرئيس، يعني خداو المنحة ويلا باش يتبدل الرئيس. لا، ولكن لا اشتغلوا بها وصوبوا بها، كان عندهم المقر ديالهم وصفاتوا على المقر ديالها. حنا من طبيعة الحال راه كنشوفوا اي تقرير مالي ديال الفروع كنشوفوه. سي يوسف، كسؤال اخير، كاين بعض الفروع اللي عندهم les salles ديالهم وعندهم المصاريف الماء والضو ديالهم، وكاينين وحدين اخرين ساكنين في القاعة، كل واحد داير ال salle تما، ما تيخلصوا لا ماء لا ضوء، وتيتخلصوا من عند دوك المشاركين. اش ما جاتك شوية غريبة يوسف؟ هما ما تيخلصوا والو، ما تيخلصوا الماء، ما تيخلصوا الكرا، ما تيخلصوا الضوء، وتيشدوا الفلوس من عند هذوك الوليدات اللي تيترينيو. ماشي غريبة شوية هذه؟ والمكتب المديرين فوق هادشي تعطيهم منحه، يعني على الاقل يبقاو الوليدات يترينيو فابور. واش متفق معايا ولا لا؟ لا، يعني ترينيو هذاك فرع من الفروع، يعني تريني فابور واش تخرجوا ولا ما تخرجوش الله اعلم، ما غاديش تخرجوا، لانه باش يتريني فابور انا تنقول يتريني بالمجان، الا في حاله الا ما عندوش او شهادة ضعف، هذا غادي يكون انسانيا كي كان عنده كيما تنعطيوه هذه الرياضة، خصو يكون عنده على الاقل واحد 10% بالمجان، لانه هذا فريق الكوكب المراكشي ضروري خص يكون اول حاجة هي الرياضة. يعني ما كنشوفش واحد الطفل ما عندوش شهادة الضعف ديالو ويجي نفرض عليه باش يخلص. لا، مثلا فرع ما عندوش مصاريف، ما تيخلص كرا، ما تيخلص ما تيخلص ضوء، وتيتخلص من عند المشاركين. الا ما كانش ما تيخلص هذا الشيء، علاش غيشد من عند المنخرط؟ الا خاصها شي حاجة تعطيها ليه المكتب المديري كمنحه ويخلي الناس يترينيو فابور. ولكن واش تكفي هذه المنحة ولا ما تكفيش؟ اذا هذا هنا. تيخص الصحافة باش تواكب مع الجمع العام ديالو وتشوف المصاريف والمداخل تا هو ما تيعلمونا كاع. وهاد الا ما كيعلمكمش راه الصحافة عندها القلم ديالها، يعني خصها تشتغل في هذا المجال. انا اللي عليا كنديرو واللي عليا كنشتغل، وكي كنشوفوا في هاد السنتين راه جميع الفروع تتشتغل وجميع الفروع كذا، وكنتمناو يزيدوا لقدام وكنتمناو يحسنوا الوضعية ديالهم، وتنتمناو حنا كي كتشوف اليوم يعني ما غاديش نتباهاو او نفتخروا بهذا الشيء اللي كنديروه وكذا، ولكن كتشوف اليوم فريق الكوكب المراكشي هذه هي الواقع ديالو والوجه ديالو هو هذا، ماشي كيف كان تيتشاف من بعد قبل.